السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو ما فيه لا طياب لا تحدي لا حتى شي حاجة. هذا القفيطين ديال بنتي غنوجدوا ليها 26 يا ربي. المهم درت لها هاد الرشيمه هذه خفيفة كما كتشوفوا، والسلعه ها هو عندي العقيق صفر، عندي العقيق في الكرونه، هذا العقيق اللي في غوز بيبي ها هو. المهم راه عندي مخلط بالموزون، وانا راه غندير غير العقيق بوحديتو. هانتوما كما كتشوفوا حتى هاد الكرونه راه زوين، شوفوا هانتوما معايا راه وجدت ليها جلابه. دابا ان شاء الله نشاركها معاكم، حتى هي خدمتها بوحديتي بالراندا. المهم ها هي الرشيمه هادي، ما عرفتش علاش التليفون مضبب. ايوا هانتوما شوفوا الرشيمه قبل ما تخدم كي كتبان، وفاش غتخدم انا غنوريكم كي كتبان. ما عليا غير ندير اليديه هكا هكا، عليا نحيد غير يدي بحال هكا، وهي تخدمات بوحديتها كما كتشوفوا. ها نتوما شوفوا ما شاء الله. غنقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا الخديمه نقية. ها نتوما جاها هاد الالوان جاوها زوينين. ها انتي اختي اللي عنده البنات في الدار ينوض يقاد ليهم القفطان. انا راه صايبت لبنتي جلابه وصايبت لها قفيطين. راه عاد غندفعو دابا للماكينه باش يتكمل الطرز. راه خدمتو انا خلاص، الجلابه خدمتها بوحديتي بالراندا. دابا نشاركها معكم ان شاء الله. غادي تشوفوهم مقطع، هادو راه غير الصدوره فهمتوا. راه عاد غادي نقاد ليها لتحتاني فهمتوا، حتى انا بغيت نصايب ليها واحد الخياطة عصرية كتجي زوينة بحال شكل شي غوب. قاد ليها القفيطين بحال شكل غوب.